شيء يرافقك كل مرة في حقيبة السفر؟ شعثة. السلام عليكم، يا أهلا وسهلا، حياك الله. معك عبد الله العلاوي في 1000 خطوة جديدة، اللي في كل حلقة نقابل فيها الضيف وياخذنا كلام لقصص وتجارب ما لها إطار واحد. الأكيد إنه كل حلقة راح نخرج منها أنا وإنت بفكرة مختلفة لحياتنا. ثواب السبيعي أو سائح تيوب كما عرفناه. ثواب هو رحالة مغامر، وصراحة من الأشياء اللي أعجبت فيها بثواب إنه موثق أبو وتين كل حاجة سواها. كثير من الرحلات اللي راحها والدول اللي زارها عنده صور وفيديوهات موثق هذه التجارب، فكل ما يطرق قصة في باله، كل ما يقول حاجة بعد حلقة أرسل لي كل هذه الفيديوهات. فبالتالي هذه الحلقة راح تملي عينك فيديوهات وراح تسافر معانا مع قصص ثواب السبيعي. وقبل لا نبدأ هذه الحلقة بدعوك لفرصة ذهبية، فرصة تساعدني وتساعدك قبل لا تساعد أي شخص، فإنه نفتح بيوت لأشخاص فعلا محتاجينها، بيوت تعيل أسرهم وتعيل عوائلهم وأبنائهم بإذن الله تعالى. هذا الوقف يستقبل الأيتام المحتاجين ويأهلهم لسوق العمل عن طريق طاقاتهم، يستطيعوا أنهم يصرفوا على أنفسهم في المستقبل بإذن الله تعالى. مساهمتي ومساهمتك في هذا الوقف فعلا راح يساعد أنه هذا الوقف يصير حقيقي على أرض الواقع بإذن الله تعالى. إذا ودك تتبرع بأي مبلغ تستطيع عليه راح تلاقي الروابط بوصف هذا الفيديو، وهذا رقم الواتساب إذا ودك تتواصل معهم. بترك لك في وصف هذه الحلقة رابط عن طريقه تستطيع أنك تتبرع بالأسهم الموجودة بالضبط، وكأنك تطلب من موقع أو من متجر أو من أي مكان. مجرد ما تختار السهم وتحط حساباتك تقدر تدفع بأي وسيلة، أو لو المبلغ اللي بتدفعه أقل أو أكثر من المبالغ الموجودة فتقدر تتواصل معهم عن طريق واتساب وتحول لهم بشكل مباشر. وفي الموقع تقدر تطلع على كل التراخيص الرسمية والموثقة لهذه الجمعية. الله يتقبل يا رب منا ومنك صالح الأعمال. أما الآن نبدأ مع سائح تيوب. أبو وتين، كثرة سفرياتك ورحلاتك ودائما تجي هذه الأسئلة اللي أغرب موقف وأجمل رحلة، بس أنا ودي نبدأ من الأسوأ. لو تتذكر أسوأ رحلة مرت عليك حكينا. صراحة أنا عن نفسي ما في رحلة سيئة، لأن كل الدول اللي زرتها استفدت منها وتعلمت منها. لكن رحلة سيئة كموقف ممكن بوليفيا. إيش اللي صار؟ بوليفيا يعني دولة جميلة وحلوة واستمتعنا فيها وشعبها طيب، ولكن صار لي فيها موقفين في يوم واحد. الموقف الأول انسرق جوالي، والموقف الثاني إني سقطت في طريق الموت وجاء عندي خلع في الكتف، يعني طريق الموت على السيكل. سقطت ويعني كان مخيف جدا، فلين نزلنا تحت والحمد لله. فكان كظروف كانت صعبة لي، لكن البلد كان جميل. فأنا أعتبرها ما هي سيئة للرحلة، لكن الظروف كانت يعني خلت عندي رحلة سيئة. ولكن البلد جميل، يعني في صحراء الملح، في طريق الموت، فيها العاصمة لاباز، أعلى عاصمة ارتفاع في العالم. شعبهم من الإنديز، من ثقافات أمريكا اللاتينية. شعب مدينة لاباز من الكثافات السكانية وطبيعتها الجغرافية ما فيها باصات، ما فيها قطارات. وسائل النقل هي التلفريك معلق في البلد كلها. في البلد كلها يعني واو. مثل الرياض يعني إذا بتاخذ سيارة بيك ساعتين عشان توصل آخر الرياض، لكن بالتلفريك المعلق هي وسيلة المواصلات الوحيدة عنده. فبلد جميل يعني. أول شيء رحلتها كانت سيئة. ألف حمد لله على السلامة، بس إنه يعني رحلة فقط سيئة لأنه عدت هذه المواقف اللي ممكن تصير في أي دولة. لا جميل هذه. أنا توقعت إنه حتكون أسوأ رحلة مرتبطة بعصابة معينة، لأنك تروح كذا أماكن خطيرة يعني. أماكن كذا شوية غريبة. فهل فعلا قد عدى عليك موقف عرض حياتك للخطر بسبب دولة معينة خطيرة زرتها؟ والله شوف، دائما وأنا أقولها يعني في أكثر من مناسبة، أي دولة تزورها اتبع المسار السياحي فيها. يعني الأنشطة السياحية، المزارات السياحية، المنتزهات، المتاحف، الأمور هذه. نتكلم عن شخص
ما هو مثل حنا الرحالة أو المرتحلين أو المغامرين اللي يبحثون عن هذا. تكون معك عائلتك وأمورك وكذا، هذه يخليك في بشكل آمن في مسار معين، تحصل الشرطة السياحية، تحصل هيئة السياحة، تحصل كل شيء مراقب. لما تطلع عن المسار السياحي أنت ممكن تعرض نفسك للخطر، وحصلت معي أنا كثير يعني، بس أنها كانت بطريقة بعيدة أو نشوفها وجالسين نشوفها مثلا في كولومبيا، في البرازيل. في كولومبيا كنا مع سائق تاكسي ومن حي في حي ونصور وكذا، إلين وصلنا أحد الأحياء قال وقف، أنا ما أقدر، يعني زي ما تقول نفوذي ما يغطي المنطقة هذه، وقف هنا. يعني الناس اللي أنا استأذنت منهم مصور بس في المنطقة هذه أنا ما أعرف فيهم أحد، فلذلك وفعلا كنت أشوفهم بالعين في زوايا الشوارع، يعني أفراد عصابات كذا، إنه مسموح للسواح يجون بس لا تصور بالكاميرا بالجوال، لا تصور. بس هذا المسار السياحي يعطيك التجربة كاملة. هذا اللي كنت أنا معهم هو مسار سياحي. أيوه. بس روح مغامرة كذا. المسار السياحي يعطيك تجربة آمنة جدا. حتى الفندق يكون عنده تقييم معين، سيارات المواصلات، الأنشطة السياحية، الباصات، الشرطة السياحية تشوفها موجودة. المكسيك لما تقول المكسيك الناس ترتبط بالإجرام وكذا، لكن المسار السياحي في المكسيك والله تمشي في كل زاوية تلقى العسكر موجودين، الأمن السياحي، الشرطة السياحية، تجارب السواح، المزارات جميلة. لكن المكسيك ترى ولايات متحدة مكسيكية، ولايات زي أمريكا، من المحيط الهادي إلى بحر الكاريبي، فكبيرة فيها أكثر من 23 أو 28 ولاية. فأكيد لو تروح في وسط أدغالها ووسط أمورها بتلقى حياة خطيرة جدا، لكن المسار السياحي آمن جدا. أجل خليني كذا أكد معاك على فكرة أبو وتين، أي دولة هي قابلة للزيارة بس تتبع المسار السياحي. تتبع المسار السياحي. أنا أتكلم بشكل عام للناس اللي هدفها الأول سياحي. أبو وتين أبغى أكمل معاك على السياق اللي انتهينا منه، وهم الناس متشابهين أكثر منهم مختلفين، نقاط التشابه بينهم أكثر من اختلافهم. إيش رأيك؟ أكيد الفطرة البشرية دائما تشترك في حاجات كثيرة، لكن دائما الاختلاف اللي نحصله عند الناس نلقى له مبرر، أو ممكن نتعلم منه في شيء يصحح سلوكنا. وأنا أعتقد أنه هذه تعلمتها في السفر. أذكر كان معنا بنت دنماركية في الجامعة، وهي ما في الجامعة، هي أصلا في الجامعة في الدنمارك، لكن خلصت الجامعة وجت جابير سنة كذا تبي تريح تأخذ، فكانت عندها ميزانية محددة من أمها أنها تسافر 6 شهور. فكنا في هوستل لبيوت الشباب هذه، ورحالة ومغامرين من جميع دول العالم، فتعرف جروبات ويطلعون وتسافر كذا. مرة طلعنا جروب تقريبا عددنا 4 أشخاص أو 5 أشخاص، كانت هي وواحدة أمريكية وحنا 3، أنا وواحد إيرلندي أو شيء زي كذا. فكنا نمر على مطاعم في كوستاريكا، في مدينة اسمها جايكب أو شيء زي كذا على المحيط الهادي. أنا كنت أبغى سمك، يعني مدينة بحرية وأسماك لكنه بالفيليه وكذا، فكنت أبغى السمك اللي بطريقتنا في جدة وفي الدمام، يعني السمكة كاملة. فلقيت ذاك المطعم كذا، القائمة شوي هي يعني سوت يعني زي ما تقول نظرة سريعة على المنيو، شافت الأسعار كذا غالية شوي، قلت لها، راحت سحبت علينا. جالس معي الإيرلندي، أنا شفتها أوكي، سألتهم شفته قدامي، جلسنا تعشينا ممكن ب20 15 $20 أو $30، ما يهم. سألناها بعدين ليش؟ قالت لا أنا أبحث عن المنيو، أنا ميزانيتي $10 للعشاء، أكثر من $10 ما أتعشى، ما توصل إني أضغط على نفسي علشان ميزانية محددة ولا أكل $10 ولا كذا، لا مستحيل. لكن لما جلسنا معها قالت أنا عندي 6 شهور أسافر فيها، فأنا عندي العشاء $10، الأنشطة السياحية $10، السكن الهوستل $10، وزي ما تقول نثريات، فيوميتها $50 على 6 شهور. 6 شهور لو قلت $50 في شهر $1500. $1500 تكلم عن $5000، 5 في 6 شهور ب30,000 ريال. فهي سافرت 6 شهور ب30,000 ريال، ناهيك عن تذاكر السفر والأمور دي تجيك. فأنا تغير عندي أسلوب السفر من ذاك الوقت. فباختلافهم أنا أخذت الشيء الجميل منه ووظفته عندي بحيث أني أزور دول كثيرة وتعرف على ثقافات كثيرة وشعوب كثيرة وبمبلغ جميل.
مو هم اني انا اكشخ ولا فشخره وكذا، لو بغيناها موجوده نقدر نروح لها، موجوده كثير. في النهايه انا طلعت تقريبا في امريكا اللاتينيه 2019 شهرين و13 يوم، قل شهرين ونص تقريبا، 7 دول، شهرين ونص، كلفتني تقريبا 45,000 ريال سعودي. الشهرين كامله بالانشطه، بالانشطه، بالطيران، بالمقابلات الوثائقيه مع عائله سكوبار، بالاكشنز، بالانشطه. درست لغه اسبانيه مده شهر واسبوع في ميديجين كولومبيا، او ميديين يسمونها، او ميدلين طبعا على تكتب حسب اللهجات. فهذا اسلوب جميل وشيء لقيناه في البشر مختلف عنه وتعلمنا منه. وهذه دائما من المقولات يعني الرنانه، انه استثمر في التجارب. لو عندك 1000 ريال تقدر تشتري فيها غرض وتقدر تشتري فيها تجربة. صح. الغرض ممكن تنتفي الفائدة منه، بس التجربة راح تصنع لك قصة طول حياتك. فإلى أي حد يسوى إني أستثمر في تجارب السفر؟ يعني لو أنا شاب متوسط الحال، إلى أي حد خلينا نقول أقدر أحط من ميزانيتي وفلوسي عشان أسافر؟ طيب هذه نصيحة من واقع تجربة. يمكن أنا أول سفرة لي كانت سفرة دراسية، فأنا أنصح كل شخص، خصوصا الناس اللي مثل خالد صار السن، يعني مو تقليلا فيهم، لكن الشباب اللي من عمرهم 18 19 20، خلينا نقول اللي متخرجين من الثانوي أو حتى في قبل الثانوي، إذا بتسافر سافر سفرة دراسية، أخذ معهد لمدة شهر تعلم فيه لغة فرنسية، لغة إسبانية، لغة إنجليزية، لغة صينية، ما يهم. ليش؟ لأنه أسعار المعاهد، خليني أعطيك متوسط، مثلا لو رحت جنوب أفريقيا شهر كامل دراسة ولغة رسوم دراسية والسكن مع عائلة والوجبات واستقبال وتوديع ودراسة 4 أيام بالأسبوع أو 5 أيام بالأسبوع وتأمين طبي، بيكلفك 5,000 ريال سعودي. كل هذا، كل عندك تذكرة ذهاب وعودة ومصاريفك الشهرية، قلت توصل 8,000 ريال. 8,000 أنت رحت تدرس لغة إنجليزية في جنوب أفريقيا. جنوب أفريقيا دولة سياحية جميلة وحلوة وفيها أماكن كثيرة، فأنت في كل ويكند تطلع مزارات سياحية رتبها المعهد. فأنت عندك كم ويكند؟ عندك 4 ويكند متوسطة 8 أيام، هذه 8 أيام سياحية. والمعاهد ترتب لك شيء رخيص، متفقين مع جولات سياحية، مع أمور، مع منتزهات. في نفس الوقت على الطاولة في الفصل أنت قابلت واحد من كولومبيا، قابلت واحد من الصين، واحد من أنت عرفت ثقافات جديدة، في نفس الوقت أنت تعلمت لغة جديدة. فلما ترجع أنت دفعت 8,000 ريال لكن تعلمت. لو أقول لك على أمريكا مثلا، رسوم الدراسة، اللغة والسكن والوجبات مع عائلة ورسوم نفس اللي قلنا في جنوب أفريقيا بيكلفك 12,000 ريال. 12,000 ريال تأخذ شهر دراسة وثقافة ولغة وسياحة. وأنا هذه جربتها في نيوزيلندا 2008، فكانت نقطة تحول عندي نهائي، نقطة تحول جذرية أثرت على مستقبلي التعليمي، في نفس الوقت أثرت على مستقبلي السياحي الأفضل. بونيتو والله يا أبو وتين. أبو وتين، أنت يعني لغتك الإسبانية متوسطة لحد ما، أقل متوسطة، يعني أهملتها شوي بس. فرقت معاك تجربة السفر لما للبلد وأنت تتقن لغته وأنت ما تتقن لغته؟ كيف كانت التجربة قبل وبعد؟ هو سبب تعلم اللغة الإسبانية إني اللغة دائما اللغة والأكل جواز مرور للشعوب، تنخرط وسطهم. أنا الحين لو نقابل واحد فرنسي يتكلم لغة عربية ولا يتكلم بلهجة مثل القصيم ولا لهجة الأسير ولا خلاص دخل بيننا، نقول ما شاء الله كيف تعلمت هذه؟ تحس إنه دخل عليك، دخل قلبك شوي. لذلك أنا لما تعلمت الإسبانية تعلمت لأني بسافر لهم، فأعطتني جواز مرور كبير جدا إنك تتعمق فيهم داخل وتعرف حاجات كثيرة، بل إنك صرت تتعلم شيء من اللهجة والسلانج حقهم واللكنات حقهم. فتعلم اللغة شيء مهم جدا. هل ممكن أبو وتين في يوم من الأيام تكون، والله ما أدري إذا هذا الشيء اللي الآن تسويه، بس أتوقع أنك تسويه الآن بشكل جزئي، بس هل ممكن في يوم من الأيام يكون السفر هو عبارة عن وظيفة؟ أنت وظيفتك أنك تطلع وتسافر وتغطي وتجيب وتطلع فلوس من هنا وتكمل، فتقعد كذا مسافر طول حياتك؟ يعني لو في أحد قاعد يفكر بدي الفكرة المجنونة، واردة ولا؟ هو متعب جدا، والسفر فيه نوع من الإدمان. كل ما تسافر كثير وترجع تحس إنك يعني شيء يؤلمك داخل، لازم تطلع، لازم تروح، لازم تسافر. أحيانا كذا أتصور قدامي جادة
وسراديب كذا في دول، وتاخذ لك شنطتك معك وماشي يعني بدون تذكرة، يعني تروح تسكن في القرية دي، عجبتك تتكي فيها تروح للدولة الثانية بعدها. السفر إدمان. أما إنك تاخذ وظيفة ما أعتقد إنه بيكون إلا إنك تطلع من فريق احترافي وتوثيق وكذا، هذا بياخذ جزء. لكن أنا أعتقد إنه الآن أسوي في سايح يوتيوب كنوع من الشغف، في نفس الوقت في عمل مؤسسي، لأنه يكون في بعض الأحيان في رعايات من شركات، في حاجات أمور، فيكون فيه وظيفة، خلينا نقول وظيفة جزئية. بس يعني لو تحسب السنة، كم يوم من السنة بالعادة تكون أنت مسافر وكم يوم تكون مستقر؟ شهرين ونص متقطعة، 3 شهور مسافر. أبو وتين، واحدة من الأشياء اللي مرت علي السنة الماضية إنه كان فيها تنقلات كثيرة رغم أنها أغلبها داخل السعودية، ففي شعور مرة كبير افتقدته اللي هو شعور الاستقرار. يوم تعيش كثير من أيامك مسافر متنقل، هذا الشعور تفتقده ولا؟ هو الإدمان السفر أو حبك للسفر وحبك إنك تطلع يجيني أحيانا بشكل عكسي، إنه خلاص أنا ودي أرجع بستقر، أحتاج إني أستقر وأرتاح وأخذ نفس، تعرف مع نفسك، مع أشغالك، أعمالك، عائلتك، أمور كثيرة. فهو نعم مثل الشعور، مثل الإدمان إنك تسافر أحيانا ودك تريح. هذا من عندي أنا طبعا، في ناس لا أظن نادر الشعور هذا. واحدة من التعليقات اللي دائما مرتبطة فيك يوم يجي طاري سايح تيوب إنه يا أخي والله محافظ على عاداته، لسه نفس اللهجة اللي يتكلم فيها بالسعودية هي نفسها اللي يتكلم فيها برا. تمسكك بهذه العادات ما أدري هو تحصيل حاصل كذا وشيء قاعد يصير معك تلقائيا، ولا أنت حريص عليها وقاعد تركز عليها؟ خلني أقول يعني أنا هو السؤال يجيني كثير. الإجابة أنا ليش أغير؟ أنا ما أعرف إيش سبب التغير. الإنسان هو عبارة عن هوية مرتبطة في ثقافته، في بلده، في مبادئه، في أخلاقه، في تربيته، في الفطرة اللي عاش فيها. لا تلبس ثوب مو بثوبك، لا تتقمص دور مو بدورك. لما يقولك فلان متمسك، تعرف شو معنى متمسك؟ لما يقولك أحد ما زلت متمسك مع أن الناس راحت وتركت الشيء هذا وباقي 2 أو 3 متشبصين ببصيص أمل أو متمسك. أنا ما أحب أقول أن تمسك، أنا أقول حفاظ وتعزيز. لأنه إذا ما أبرزت هويتك أو افتخرت بهويتك وثقافتك ترى ما حد يختبر عنك. قس على ذلك كثير. يعني في مثل شعبي يقولون لا تصير مثل الغراب، يبي يقلد مشية الحمامة وضيع مشية الحمامة. فهذه هي خذها بشعبية بسيطة بس. طيب أنا ودي أختم معاك أبو وتين ب5 أسئلة سريعة. هذه فقرة ما قد سويناها يمكن مرة واحدة، فوالله ما دي تطلع بايخة ولا تطلع جيدة. لا أخذ راحتك. بس بعطيك الأسئلة بشكل سريع ودي أسمع منك إجابة سريعة. يلا تفضل. قناعة كنت مقتنع فيها ومتمسك فيها لكنها تغيرت مع السفر. إنك ما تسافر وحيدا. الآن صرت أسافر وحيدا. شيء يرافقك كل مرة في حقيبة السفر. الشعثة. اللي ما يعرف الشعثة شيء الشعثة. طيب أنا أقولها بطريقة، في ناس يسمونها خواضة، في ناس يسمونها تمرية، وفي ناس يسمونها مفروكة، وفي ناس يسمون هو تمر وإقط وكذا، يعني يسمونها شعثة. أخذها معي كذا بسيطة. تعرف تروح لك مطعم عيش تميم زينة، مطاعم مسكرة وأنت في باص الرحلة طويلة، أخذ قطعة منها تمر سناك على ما قال. سناك بدون مواد حافظة، يستمر معك في صيف، في شتاء، في باص، في بر، في فوق. سفرة مخطط لها ولا سفرة تعيش التجربة زي ما هي؟ سفرة بدون مخطط، لا تخطط لها. طبعا أنا أتكلم عن نفسي، ما أتكلم عن اللي بيروح مع عائلة يتورط، لا اللي مع عائلة وكذا وناس، لا لازم تخطط وتعرف كل شيء قبل ما تروح عشان تعرف ميزانيتك. لكن أنا كسائح لا أحب إنه الوجهة تكون غير معلومة وتستمتع في كل يعني مرحلة تجيها. هذه مدينة تعيش فيها، هذه منطقة تكتشفها، هذه مسار يأخذك إلى مسار آخر، تجربة تأخذك إلى قبائل، عوائل، في بعض الغابات، بعض القرى، أجل لغة رابعة ودك تتقنها؟ حاليا والله ما عندي، ودي بس أطور في الإسبانية شوي بس. إيش المدينة اللي ودك تعيش فيها باقي حياتك إن شاء الله؟
ما ودي اقولها والناس يقولون ليش، بس حاليا اللي قاعد تجي على بالك. والله ما ببالي شيء، لكن صراحه تبي الصراحه ولا اكيد ودي ارجع السعوديه. مدينه في السعوديه يعني استقر في السعوديه. السعوديه بشكل عام. يعني بشكل. طب الرحله الجايه على وين ان شاء الله؟ رحله طويله ما ودي نفصح عنها، لكن بتكون في امريكا اللاتينيه باكثر من دوله ان شاء الله. واقرب رحله لك هي هذه بكره؟ يعني بكره الى نيويورك وبعدها الى امريكا اللاتينيه. بالسلامه يا رب، الله يعطيك العافيه ابو تين. في مثل هذا الشهر قبل 10 سنوات، عام 2011، كان فهد في رحله لالمانيا، وركب احدى السفن التي بها سياح من جميع دول العالم، ورأى لوحه مكتوب عليها: جميع البشر يبتسمون بلغه مشتركه. لم ينسى فهد تلك اللوحه، بل نبهته للكثير من الامور المشتركه بين العالم. فالفن المشترك الذي ستجده في كل مكان هو الرسم على الجدران، الرسم الجرافيتي. الحيوان المشترك الذي ستراه في كل مكان في هذا العالم هو الحمام الرمادي. الأكلة المشتركة التي ستجدها بكل مكان في هذا العالم هما البيتزا والبرجر. هذا جزء من إحدى مقالات فهد بن عامر الأحمدي في كتابه رحلة حول العالم في 80 مقال، واللي كالعادة في كل حلقة من حلقات 1000 خطوة نوصيكم بإحدى الكتب المرتبطة في الحلقة، واللي تقدر تستمع لها عن طريق تطبيق ستوريتيل. واحدة من المزايا في هذا التطبيق هو إنه كل كتاب من هذه الكتب مقسم، فتقدر تروح للفصل الأول، الثاني، الثالث، ترجع للفصل الخامس، فيسهل عليك فرصة العودة لجزئية معينة سمعتها لأنه الكتاب أوريدي أصلا مقسم. أو في قاعدة تقول إنك مو لازم ترى تستمع للكتاب بالكامل، إذا وصلت لفصل من الفصول ما كان مناسب لك تقدر تنتقل من فصل لآخر، لأن القراءة هي تجربة معرفية وكذلك تجربة ممتعة. أتمنى فعلا أن تكون تجربتك كذلك. ستجد بوصف هذه الحلقة روابط لكل ما تحدثنا عنه بالحلقة، رابط تطبيق ستوريتيل، وكذلك رابط الوقف اللي عن طريقه نستطيع تأهيل المحتاجين والأيتام لسوق العمل بشكل حقيقي، وكذلك الحلقة الصوتية اللي كعادة كل حلقة من حلقات 1000 خطوة تقدر تستمع لها كذلك صوتيا عن طريق منصات البودكاست. أتمنى فعلا أنه ما طولنا عليك، وأنه كانت الحلقة تستحق الاستماع والمشاهدة حتى هذه اللحظة. كن دوما وأبدا بخير وإلى خير. ألتقيك في 1000 خطوة قادمة بإذن الله تعالى. اشترك في القناة لو ما أنت مشترك حتى ترافقنا في الخطوات القادمة. في أمان الكريم.